اخر، اجي لهنا يا البابل. هاي هاي هاي، الانتعاش المعلمة ما انتعش لي مع راسو. السي البروسلي ضرب الدنيا بركله. انا نوريك الهواء الطبيعي كنا يصلح لوالدك، نصيفطك للصحراء. اجي انت هنايا، اجي. الوالد. فين كان عقلك البارح؟ عطيتك 50 درهم باش تجيب الخبز والحليب ورجعتي غير الحليب. الفلوس ما كفاوش يا الوالد. كيفاش ما كفتشي والحليب كيعمل 10 دراهم؟ ويا الوالد، انا كنت دايز في الطريق ولقيت صاحبي كيشري البيتزا وقلت نعاون الاقتصاد ونشري معاه. واش الاقتصاد ولا بطنك يا بالحمر الاخر؟ اي فهمتي الوالد، قلت زعما حتى انا مواطن ضروري خصني نستهلك، فهمتي الطلب الوالد؟ اش هاد الاستهلاك يا بالحمر الاخر؟ انا اللي غنستهلك باباك عصا اليوم، اجي لهنا. الوالد، ودير عقلك، راه انا المستقبل ديال البلاد الوالد، دير عقلك الوالد. دابا حصلتك قيطي. دابا المرة اللي فاتت قلتوا لي فاطمة هي اللي طيحت الطحين، ياك؟ ودابا نتوما كطيحوا عليها وكتقولوا باللي فاطمة كطيح الطحين. الا ما رعيتش والديكم هاد الليلة هادي انا ماشي حسام. اجيو لهنايا، اجيو. محمد عنده 600 درهم ديال الكريدي، العربي عنده 36 درهم ديال الكريدي، الطاهر عنده 76 درهم. انا مزوق لما تقتلو، حتى هو خرج لي على السلعة في الحانوته ديالي. تكنولوجيا تكنولوجيا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوه. ماشي انتينا، شكون اللي دار هاد الروينه هادي هنا؟ بروسلي، بروسلي هو اللي دار هاد الروينه هادي، ياك؟ قلبين الدنيا وضاربين الدنيا بركلا. صاحبي مالك معبس يا ولدي؟ ضحك شوية، وخصك زعما تفتخر براسك، راك خلقتي في المغرب زعما ولا؟ اش من هدار؟ شنو هاد الصداع هذا؟ واش الكوبتير نزل حدا الدار ولا كيفاش؟ ما كيبان والو هنايا. بلاتي، هاد الصوت ماجي من داخل عندي هنا. فاطمة، شنو هاد الحالة هادي على الصباح؟ مفيق العالم كامل اصاحبي، يسحب لي عشي الطيارة نازله على الدار. واش انا عندي المراة ولا عندي الكوبتير هنايا؟ ولكن كاين شنو يصلح لك؟ ها اللي يصلح لك هنايا، اجي. دابا في التواليت. برسلة جاكا. هاي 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 هاي، تبا في التواليت وانت كتسرق اللحم الطنجره. صاحبي، بغيتي تاكلها باردة يا فاطمة؟ فاطمة، ها اش كتعمل انتينا هنايا؟ هي ناوية توجد لينا شي كوكوت بالشعر ديالك هنايا. ها انا وليدي، انا جبت لك ريمي جميلة، هكا بابا. وهذاك شربو انت. صافي، انا غنشربو. هذا ما خصوش رايبي جميله، هذا خصو شي 6 كيلو بطاطا مسلوقة والروز.